السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا يعني انا مش عارفه دلوقتي الصوت هيبان ايه، بس صدفه انا ودعاء عندنا برد وخدنا الدور، بس مضطرين ان احنا نصور عشان ما نتاخرش عليكم، وكمان خلاص قربنا نسافر بقى على بدايه الدراسه. وعنوان فيديو النهارده هيكون عن المشتتات، النوم الكتير بقى، الحاجات اللي بتضيع وقتك سواء بقى التليفون او غيره. ولو انت مهتم بالموضوع تابع معنا الفيديو. اول حاجه بالنسبه لي كانت اكتر حاجه بتشتت وقتي هي طبعا الموبايل. وطبعا ده مش انا بس، ده اغلبنا، ممكن كلنا كمان. الموبايل ده من اكتر الحاجات اللي بتشتتك، سواء اصلا انت في ثانويه عامه او مش في ثانويه عامه. عموما اصلا الموبايل اكبر مشتت لينا. طيب ازاي بقى نتغلب على الموضوع ده؟ انا مثلا ما كنتش بمسكه اصلا، يعني انا كنت بديه لاختي، وطول السنه هو كان معايا التابلت بذاكر من عليه. الحاجات بقى اللي انا بحتاجها بنزلها على التابلت، اللي مش محتاجاها كترفيه وكده على الموبايل. لما احتاجها بس اروح امسك الموبايل شويه، يعني هو مثلا 5 دقايق كده اللي انا محتاج على قد ما انا محتاجه بس، وارجع تاني للتابلت زي ما انا بذاكر عادي. دي طريقه تنفع لو انت مصدر المذاكره مش هيبقى الموبايل، مثلا التابلت او الكتب بس، فده هيبقى نافع ليك. ممكن في اول السنه عادي تبقى ماسكه، ولكن يعني تمسك وقتك، ما تبقاش اللي هو ماسكه طول اليوم. وممكن مثلا بدايه مثلا الترم التاني كده لا تبدا بقى تديه لحد من اخواتك، او ما تمسكوش خالص اصلا. انا بالنسبه لي بقى مش من مؤيدين حته ان انا بقى امسح الفيس وكل حاجه والتطبيقات وكده. لا عادي، طالما ده وقت راحتك، انت بتحب ان انت تقعد على حاجه معينه، تتفرج على فيديوز او كده، خلاص سيبهم عادي. بس اهم حاجه تتحكم في وقتك، ووقت المذاكره يبقى مذاكره بجد، وقت البريك يبقى بريك. يعني ما يكونش مثلا الموبايل جنبك وانت بتذاكر، كنت بطلعه بره وانا بذاكر، او بديه لماما لما الاقي نفسي مثلا اللي هو مش قادره ان انا اتحكم في نفسي، واقوم قايله لماما خدي يا ماما لما اخلص لحد صفحه كذا هاخده منك 10 دقايق واخدها تاني كده. فاحيانا برضو الاهل تقدر ان انت تقول لهم ياخدوا الموبايل ويدولك مثلا لما تخلص حاجه معينه. دي حاجه كانت بتنفع معايا جدا، وغالبا انا كنت ماشيه كده طول السنه اصلا. يعني ان ماما كانت بتاخده وقت ما انا بذاكر، ولما اجي مثلا اخلص حاجه معينه تقوم مديهوني بس. فانا شايفه ان ده برضو حل كويس يعني. انما بقى تمسح كل حاجه، ده لما تلاقي نفسك بقى حرفيا مش عارف، يعني مش عارف تتعامل، مش عارف تتحكم في وقتك. ايوه اعمل بالظبط. كده بقى، فانت بقى تمسح كل حاجه فعلا، ده الحل يعني. احنا بنقول لك ممكن تاخد وقت بريكك على الموبايل، ولكن ده مش طبعا مش احسن حاجه. انت ممكن تاخده على الموبايل، ولكن مش اللي هو كل ما تاخد بريك مش كل حاجه يبقى الموبايل يعني. لا طبعا. الموبايل اصلا هيخليك يعني تاخد تركيزك اصلا، هتبقى مركز قوي في شاشه وانت بتذاكر على اللاب، او زي ما انت اونلاين. انت كده اصلا وانت بتذاكر هتبقى مثلا على شاشه، معظم الناس كده يعني كاونلاين يعني. ولما تيجي تاخد بريك هتبقى هتبقى برضك على الموبايل، فانت كده اصلا عينك هتتضرب ومش هتعرف تريح عينك. فانت خلي البريك بتاعك اصلا بعيدا عن الموبايل ذات نفسه. ولازم تكون عارف هدفك في السنه دي. يعني انا شايفه ان الحاجات اللي بتضيع وقتنا دي، ان انا اكون شايفه هدفي وان انا اكون عندي عزيمه لكده بجد، دي حاجه كافيه تخليني ان انا لا انا خلاص قعدت على التليفون كتير. اصلا بتحس بتأنيب ضمير، يعني انت لما بتقعد على الموبايل كتير كده بتحس تأنيب ضمير، ده انا ما خلصتش كذا، ده المفروض ان انا اعمل كذا. فحته يا جماعه ان يكون عندك هدف في السنه، او حاجه شداك ان انت تذاكر اصلا، دي مهمه جدا. انما مش على طول بقى ماسك الفون كده، ده معلش ده اهمال اصلا. يعني انا ما ينفعش اكون داخل السنه كده من اولها مهمل، ما ينفعش الكلام ده. وانا في اخر السنه بصراحه كنت ماشيه على نظام ان انا بعمل تايمر وبعمله طول مده المذاكره. والوقت ده عارفه اللي هو محرم عليا امسك الموبايل، او محرم عليا اعمل حاجه تانية غير المذاكره، غير بقى لو حاجه ضروريه مثلا حصلت فجاه عادي. انما مثلا انا اسيب المذاكره وامسك الموبايل، او مش عارفه اعمل حاجه ملهاش لازمه دلوقتي. فكنت بعمل كده، وبالاخص في السنه دي يعني في الكليه كنت بعمل كده بجد، وكانت النظام ده ماشي معايا. ممكن مثلا ساعه وربع ساعه او 10 دقايق بعد الساعه دي بقى او اعمل اللي انا عايزاه، امسك الموبايل اشوف اللي انا محتاجه اعمله. انت عارفه بمناسبه الحته دي برضو، كنت احيانا مثلا بلاقي نفسي خلاص يئست من ان انا مثلا اسيبه او كده، بحلف والله العظيم. انا سبحان الله برضو كنت بحلف والله ما ماسكه الفون غير على الساعه 11. وانا بجد حرفيا بحلف فعلا. دي اللي كانت بتيجي ما اقدرش ان انا امسكه فعلا، لان انت لو انت حلفت خلاص انت هتروح تمسك ما انت حلفت يعني. ايوه مش ما ينفعش. فدي بتخليك فعلا تلتزم باللي انت قلته. انما لو قلت كده عادي انت ممكن تضحك على نفسك عادي. ايوه فعلا ما فيهاش حاجه. المشتت التاني بقى هو النوم. والنوم حقيقة مشكلة لينا كلنا او اغلبنا يعني احنا الاثنين انا بننامكم اكتر اتنين كنا بننام فعلا في اول السنة بجد. ومشكلة بالذات للناس اللي نومها تقيل، يعني بجد بصحى بعد معاناة يعني. فاولا نصيحة ما تناموش اول السنة كتير، يعني 8 ساعات بجد كفاية. هو ده النوم، لان انت مش هتدرك قيمة الوقت غير في وقت
الزنقه بس بجد. كنت ساعات بتمنى اصلا ان مبقاش في حاجه اسمها نوم، يعني هو يا سلام لو لو مش حاجه اسمها كنت نوم كده خلصت كل حاجه واخلص كل اللي عليا، عشان كنا مضغوطين بقى وقتها وكده. والله العظيم. احنا جالنا في شهر كده مش عارفه شهر ايه، كنا بنعمل جدول انا وهي بنشوف بقى اليوم ده اللي هو بقول يوم دعاء زيادة ايه لو كان يوم 31. زياده، لقينا الشهر 31 موتنا من حرفيا الفرحة. عملنا فرح احنا اللي هو احنا يوم فعلا زياده هيجوا عليكم ايام اللي هو يا رب يوم زياده بس هخلص فيه كل بيفرق حاجه. كتير قوي في الاخر. فعلا بتفرق كتير، والوقت فعلا مهم، ودي اكتر سنه هتعلمكم ان الوقت والدقيقه مهمه بجد. اكتر سنه اتعلمت فيها ان استغلال الوقت عامه. لدرجه ان في ليله الامتحان هتلاقي نفسك مثلا بتراجع في 3 ايام، هتلاقي مثلا اليوم الاخير اللي هو في ليله الامتحان هتلاقي انا بس عايز يوم زياده اخلص فيه حاجات كده اللي هو ادخل خلاص كده تمام. بجد بتحس وقتها فعلا بقيمه الوقت يا جماعه. الوقت مهم جدا، ما تستهونوش بقى ان انتوا اول السنه وعادي بقى انام براحتي كتير وكده. كفايه 8 ساعات، كفايه 8 ساعات وخلص اللي عليك اهم حاجه، وبقى خد بقى وقت بريك براحتك تمام. فالنوم حله ايه؟ حله ان انت اولا زي ما قلت تكون عندك اراده وعندك عزيمه تقاوم نفسك يعني عامه، وانك تكون مدرك اهميه الوقت، وانك في سنه مهمه، وان الدقيقه اللي راحت مش هترجع تاني تمام. تاني حاجه اهلك بقى هم اللي ممكن يتحكموا في الموضوع لو انت نومك تقيل يعني شويه، فهم بقى يصحوك باي طريقه. ميه، يرشوا عليا ميه، حرفيا كانوا بيرشوا عليا ميه. ومثلا اختي مثلا تيجي تفتح النور وتعمل شويه هيصه في الاوضه، حرفيا الكلام ده كان بيستفزني جدا بس كان بيصحيني. فاي طريقه قول لهم يصحوك. اهم حاجه يكون عندك اراده انك تصحى اصلا، وتكون عارف المهام اللي عليك في اليوم ده عشان ده يشدك برضو هدفك. وكل ده بجد يعني علاج المشتتات كلها انا شايفه ان الحل الاساسي ليها ان انا عندي هدف في السنه دي، ان انا اقدر اقاوم نفسي، وان انا كمان اكون عارف ان عشان اوصل لحاجه بحبها اكيد هضحي بحاجات بحبها. يعني النوم ده طبعا اكتر حاجه بحبها بحبه جدا بجد. فعشان توصل لحاجه انت عايزها وربنا يكرمك اكيد لازم هتضحي بحاجه، هتدفع الثمن اكيد. فدي حاجه يعني لازم تكون حاططها في دماغك. وتالت مشتت هو الظروف اللي حواليك عموما. ممكن مثلا تكون ظروف مشاكل في البيت، ماديات، ممكن مثلا انت صحيا تعبان، ايا كان بقى المشاكل اللي عندك. فدي بصراحه انا ما اقدرش اقول لك لها حل معين لان ده حاجه خارجه عن ارادتك، ولكن اقول لك حاجات تخليك ما تبقاش حامل همها وتحسسك ان انت قليل. لا، دي ظروف ربنا حطك فيها، انت مش قادر يعني تعمل حاجه لان دي ظروف خارجه عن ارادتك. فكل اللي انت تقدر عليه ايه؟ ان انت تذاكر وتسعى وتعمل اللي عليك في غضون الظروف دي. ربنا هيكافئك على اللي انت عملته وساعات عشانه في الظروف دي. يعني مثلا ممكن يكون في حد عمل احسن منك ولكن ظروفه احسن، بس انت ممكن تكون عملت اللي عليك اكتر منه فانت تتكافئ اكتر وهكذا. فانت ما تحطش في دماغك مثلا ان خلاص الظروف دي هتخليني لا مش هبقى كويس. لا، انت لو ذاكرت ممكن مش مذاكره احسن حاجه بس عملت اللي عليك فعلا في الظروف دي ربنا هيكافئك فيها. فعلا يا جماعه والله ربنا كبير فعلا وربنا كريم قوي قوي قوي. فانت كده ذاكر مهما كانت الظروف. كده كلنا عندنا الابتلاءات، وانا كنت من واحده برضو اللي كان في ظروف وكده، بس الحمد لله قدرت يعني اتماشى مع الوضع وذاكرت اللي عليا وعملت كل اللي اقدر عليه. بس ربنا يعني هو حاطط ظروف معينه انت اصلا مش بايدك حاجه تغيرها، فانت هتعمل ايه؟ ذاكر وخلاص. ما تقعدش بقى تقول ده انا مش عارف ايه لا، ذاكر وخلاص. وطبعا في حاجات من دي كتير بتاثر على النفسيه، يعني هو مش هقول لك بقى ايه ما تركزش، لا طبعا انت كده هتركز واكيد هتاخد بالك واكيد هتاثر على نفسيتك، ولكن يعني رأفة بيك ما تفكرش كتير. يعني ما تقعدش تشيل هم دي حاجه مش بايدك، فما تشيلش هم وذاكر وشوف نفسك، واهم حاجه مصلحتك وذاكر ومالكش دعوه بحاجه تانية. اما عن رابع مشتت هو الخوف من المستقبل والتفكير الكتير في المستقبل. حرفيا زي ما قلنا وبنعيد كتير، المستقبل مش بايدك انت، بس عليك السعي، عليك انك تحاول تبذل اقصى حاجه عندك حتى لو كانت دي انت شايفها مش افضل حاجه وشايف ان ناس كتير لا مستواها احسن، بس صدقوني مش مقياس. كل الموضوع نصيب وتوفيق من ربنا وبس. يعني انت اهم حاجه تشتغل وتذاكر، واي حاجه بعد كده هي مش بايدك، ربنا هو اللي مدبر كل حاجه في حياتنا عامه. وحرفيا انت اصلا مكتوب لك من قبل ما تيجي هنا انت هتدخل ايه ومكانك هيبقى فين. فانت طالما بتعمل اللي عليك وبتذاكر تاكد ان كرم ربنا هيجي امتى مالكش دعوه. اهم حاجه تذاكر بنيه كويسه وضمير، ودي حاجه لوحدها اصلا هتاخد عليها حسنات وانت بتذاكر طول السنه. وبعد كده ما تفكرش في اي حاجه، لان التفكير حرفيا مرهق
وبيستهلكوا خلاص. عايز تفكر، ما تفكر بايجابيه، يعني مش لازم كل التفكير اللي هو ايه لو جبت كذا، اللي هو يعني ما تفكرش دايما في الاسوأ. تفائل بالخير بجد. يعني انت مثلا كنت بقى احيانا بفكر في النتيجه ايوه كتير، وبتاخد من وقتي في التفكير، بس كانت بطاقه ايجابيه وبتحفزني ان انا اذاكر اصلا. يعني كنت بفكر بطريقه تخليني اذاكر. حتى مثلا احيانا لما الاقي الشيطان ضحك عليا، افرض مثلا ما جبتيش كليه كذا وجبت كذا، هبقى كويس كده. اللي هو ما كنتش بدي فرصه للشيطان ان هو يضحك عليا بان انا خلاص ما ذاكرش وكده. خامس حاجه هو الصحاب. في ناس ممكن يكون الصحاب بالنسبه لها دافع ليها، وفي ناس لا تكون مشتت ليها. طب ازاي نعرف؟ مبدئيا كده لو الصاحبه اللي معاك او الصديق ده بيكون بيشجع ليك، مش مثلا بيقعد يبصلك في كل حاجه، تروح الدرس كذا يقعد يبصلك فيه لا انت عملت كذا، ويقعد بقى يستفسر عن كل حاجه، فابعد عنه احسن عشان ما تركش نفسك. وكمان ممكن بيكون معطلك، مثلا انتوا جايين من الدرس تقفوا يجي ساعه قدام البيت تتكلموا، يقعد يكلمك كتير. لا، لو هو كده ابعد عنه وخليك في نفسك احسن علشان تفوق لمصلحتك. غير بقى لو واحد فعلا بيشجعك، تلاقيه مثلا بتقعدوا تسالوا اسئله لبعض، بتساعدوا بعض يعني في المذاكره، ممكن مثلا يساعدك في نقطه معينه انت مش فاهمها تفهم منه اصلا احسن، فدي تبقى نقطه كويسه قوي. فخليك معاه طول السنه، هيخليك اصلا متشجع للمذاكره، هيكون في رفيق معاك طول الرحله، هيخليك يعني حابب المذاكره، وان في حد معاك كده بيشجعك وبتذاكروا مع بعض وتحلوا مع بعض وهكذا. فهتلاقي ايه، في روح حلوه هتساعدك اصلا وهتخليك ثانويه عامه دي اصلا من احسن السنين. وده بجد ان يكون حواليك ناس محبطه او صحابك محبطين او كده. يعني انا لسه عايزه اقول حاجه، انك مش لازم تكون مستني كلمه تشجعك عشان تذاكر. لازم تكون متعود ان انت بتذاكر يعني من غير شغف، بشغف، اللي هو انت بتذاكر في اي وقت واي نفسيه انت فيها في الوقت ده. لكن انا فعلا مؤمنه ان احيانا الانسان بيكون يعني محتاج كلمه ممكن تقومه. هو ممكن يكون كان بيذاكر عادي، بس بالكلمه دي او التشجيعه دي يقدر ان هو يعني يكسر الدنيا اكتر بقى، اللي هو لا يذاكر اكتر ويتحمس اكتر للي هو بيعمله. وطبعا يعني اي حد عنده اي مشكله يبعت لنا على البوت بجد. احنا يعني اصلا عاملين تيم كويس ان احنا بنحفزكم. فاي حد عنده اي مشكله سواء بقى نفسيه او في الدراسه ممكن يبعت لنا، واحنا باذن الله نقف معاكم ونحفزكم، ويعني اي حاجه محتاجينها هنكون معاكم باذن الله. وبس كده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو في اي مشكله او اي حاجه بتشتتكم تانية اكتبوا لنا في الكومنتات ونعمل لها فيديو تاني ان شاء الله. ولو انتوا عندكم اي مشتت تاني او اي مشكله تانية ابعتوا لنا على البوت نرد عليكم ان شاء الله على طول. متنسوش تبعتوا الفيديو ده لزمايلكم عشان يستفادوا اكتر، تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه. ومع السلامه.